هذا الابو الخيمة، الابو والام، اثنينهم رب العالمين سبحانه وتعالى قال لك لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العلي العظيم. اوف اوف، لا تقول لهم اوف، تجي تدفع ليش؟ هاي جزاتها، جزات الربا، جزات التعب والشقة. خايب انا اليوم شفت حمال، رجال كبير حمال يسحل بعربانه، ما يقدر يسحل هالشاب اللي بقدك عن يمن على لقمته، لو ينبش في الزبالة ياكل ويشبع، ينام على الرصيف هم يدفى بكارتونه. المن اكيد عنده وليدات مثلك بالمدرسة يريد يدرسهم، جوعانين يريد يوكلهم. ليش ولك ليش؟ هذا الابو وهاي الام ليش؟ بس ايش نريد نحكي، وش نريد نقول؟ انا ادري خاله، ما ادري خبلتكم هاي ذن ما ادري شو يسمونهن، تباعون عليهن بالتليفون، ما ادري شو. احنا نفسنا عاداتنا نفسهن، دستورنا هذا العظيم اكبر دستور بالعالم كله نفسه، تفسيره نفسه، تربينا على نفس القيم، على نفس الاخلاق. شنو اللي خلانا نرد لي ورا؟ ولا كان هاي مرة عجوز عجوز عجوز، شبعت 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 عيشه وربيت واحفاد وكبرت، وبعدني احن على ريحتها ريحتها. بس اكو هي، اكو هي لو خليت قلبت، اكو ان شاء الله الاغلب منهم ولد وبنات بارين بامهم وابوهم. لكن انتم ذولا الشاذين، اللي كم واحد الشاذين ذولا ما ادري شو نسوي لكم حتى ترجعون الطريق الصواب. خايب لا سووا بامك وابوك هالشكل، ما باكر عقبه ولدك راح يسوون بيكم هالشكل. الماعون اللي انت اكلت من عده والسالفه اللي انت سويتها راح تدير الدنيا وتخليك انت هم يوكلونك من عده. حط الله بين عيونك يا ابني، ولك ودير بالك على ابوك وعلى امك، ترى تظل تحتاجهم لو مهما كان، لو مهما كان تحتاجهم. والله يخلي وليداتنا اللي يديرون بالهم على امهم وابوهم وعينهم عليهم. يا يمه من يكبر الكبير يصير صغير، ومثل ما رباك وانت صغير هسه هو صار صغير، كون انت تربيه مثل ما هو رباك. الله الله بكم وابوكم يا بعد امه، الله قدامكم ويعاين عليكم. الرحمة الرحمة الرحمة.